مرحبا بكم في فيديو جديده. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي بروفيزيون. هاد الفيديو ما غاديش تكون طويله بزاف حيت غادي نبداوها وغادي تكون اون بيتيت انتروداكسيون على لي بروفيزيون. سي كوا لا بروفيزيون، لو برينسيپ كونطابل اللي كنستعملوا فيها، لا ديفيرونس انتر لامورتيسمون اي لا بروفيزيون، واخر حاجه غنشوفوا ان شاء الله واحد الخطاطه اللي كدير لنا واحد الريزومي على لي زيليمون كاع اللي غادي نشوفوا ان شاء الله في هذا لو شابيتر هذا. نبداو على بركه الله. سي كوا لا بروفيزيون؟ Les actifs de l'entreprise ne sont pas tous soumis à des dépréciations certaines et définitives comme le cas des immobilisations amortissables. Le chapitre اللي قبل من هذا كنا شفنا les amortissements اللي هي واحد لا ديبريسياسيون سيغتين اي ديفينيتيف ديال لا فالور ديالهم. بحال دابا مثلا الا خدينا مثال ديال الماتيريال دو ترونسبور كيبقى غادي لا فالور ديالو غاديه وكتنقص وكتكون لا ديبريسياسيون سيغتين اي ديفينيتيف. les provisions là ما كتكونش لا ديبريسياسيون سيغتين اي ديفينيتيف ويمكن تنقص ويمكن تطلع، يمكن تنقص في هذا العام، يمكن العام الجاي ترجع لا فالور ديالها هي كما كانت شحال هادي، يمكن تطلع. يعني l'amortissement ماشي بحال لا provision. Mais certains d'entre eux peuvent être confrontés à des variations provisoires de valeur. دابا les éléments non amortissables عليهم provision. بحال دابا مثلا les titres مره كطلع، مره لو كور ديالهم كيطلع، مره كيهبط. يعني هذه هي لا بروفيزيون، واحد لا بيرت بروبابل ديال احنا ما سوقناش في لا فالور الا طلعت، حنا كناخذوا اون كونسيديراسيون لا فالور الا هبطت. دونك لي زيليمون نون امورتيسابل كدار عليهم بروفيزيون حيت كيكونوا كتكون لا فالور ديالهم مره كتطلع مره كتهبط. Donc, la définition d'Yanna. Les provisions donc représentent la constatation comptable d'une dépréciation de valeur d'un élément de l'actif. قلت لكم بلي la valeur ديالهم كتهبط كتسمى provision pour dépréciation ou d'une augmentation du passif exigible à plus ou moins long terme, provision pour risque et charge. Donc, il a là deux types de les provisions, soit les provisions pour dépréciation اللي فيهم انواع bien sûr غادي نشوفوهم، ولا provision pour risque et charge حتى هي فيها بزاف ديال لي كا. هذه هي لا بروفيزيون ديالنا. ندوزو دابا لو برينسيپ كونطابل اللي كيدير بزاف على لا بروفيزيون او بيان اللي كنستعملو في لي بروفيزيون. لو برينسيپ هذا هو البرينسيپ دو برودونس. نتوما عارفين بلي كاينين 7 برينسيپ كونطابل اللي كيهضروا على بزاف ديال لي بوين هما لا باز ديال لا كونطابيليتي. حنا غادي نشوفوا غير برينسيپ واحد اللي هو البرودونس اللي كيقولنا لي برودوي ne sont pris en compte que s'ils sont définitivement acquis à l'entreprise alors que les charges sont comptabilisées dès lors qu'elles sont probables. دونك اشنو غادي نفهموا من هذا البرينسيپ هذا؟ لي شارج الا كانوا غير بروبابل يعني ماشي سيغتينمون غادي غتوقع ديك لا شارج، كنديروا لهم لا كونطابيليزاسيون ديالهم، ولي برودوي العكس ديالهم حتى كنكونوا متاكدين 100% عاد كنديروا لهم لا كونطابيليزاسيون. هادشي غادي نفهموا بزاف لي زيكزارسيس. كيبقى هادشي غير تيوري وخصكم تفهموا، كتبقى واحد لانتروداكسيون واحد لا كولتور جينيرال اللي خصها تكون عندكم، ولكن بيان سور هادشي ما غاديش يتحط لكم سواء في لي كونترول ولا في لي زيكزام، كتبقى واحد الحاجه اللي تمهيديه باش تدخلوا لي كالكول ايتترا. Nous d'abord la différence entre l'amortissement et la provision. نبداو l'amortissement. L'amortissement est une perte de valeur certaine, continue et irréversible. Certains كنكونوا متاكدين à 100% بلي داك لو ماتيريال غادي تنقص له لا فالور ديالو. الا خدينا مثلا ماتيريال دو ترونسبور كيبقى عام على عام ولا فالور ديالو كتنقص كونتينيو، يعني كتبقى غاديه وكتنقص وحنا كنستعملوه وهو كيقدم عندنا في لونتربريز ولا عندنا حنايا كيبقى غادي ولا فالور ديالو كتنقص. ايريفيرسيبل يعني ما يمكنش يتنقص لا فالور ديالو وترجع تعاود لا فالور ديالو تطلع، يعني ما يمكنش، كتبقى غاديه وكتنقص. Alors que la provision est une dépréciation probable et irréversible. La provision كما قلت لكم soit كتهبط لا فالور soit كتطلع، لكن حنا كناخذوا en considération la dépréciation. حنا كنهتموا بلا dépréciation. الا طلعت لا فالور ما كتكونش provision. L'amortissement affecte les éléments de l'actif immobilisé.
الا بقيتو عاقلين في لو شابيتر اللي قبل من هذا لي زامورتيسمون كنا كنشوفو غير لاكتيف ايموبيليزي بالضبط لا روبريك ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور لا روبريك ديال لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل ولا روبريك ديال لي زيموبيليزاسيون corporelle. ولكن la provision affecte les éléments de l'actif immobilisé non amortissable. شنو هما les éléments non amortissables? Les titres ou fonds commercial ou le terrain. هادو غادي نخدمو فيهم في les provisions. L'actif circulant et la trésorerie. La trésorerie ما غاديش نهضروا عليها غنشوفوا لا ديبريسياسيون ديال لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل وغنشوفوا لاكتيف سيركولون لا تريزوري ما غاديش نهضروا عليها ونشوفوا دابا ديك الخطوط اللي غادي تعطينا واحد الفكره شامله على هذا لو شابيتر علاش كيهضر وشنو غادي نشوفوا فيه كامل ان شاء الله. عندنا deux provisions. Les provisions qui concernent les éléments de l'actif, les provisions qui concernent les éléments du passif. نبداو les éléments qui concernent نبداو بلي provisions qui concernent les éléments de l'actif. عندنا l'actif immobilisé ou l'actif circulant. L'actif immobilisé هي la classe 2 اللي غادي نشوفوا فيها la provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles اللي بالضبط اللي هي fonds commercial, provision pour dépréciation des immobilisations corporelles terrain, provision pour dépréciation des immobilisations financières TP. هما les titres de participation. هادو بثلاثه non amortissable. La rubrique 29 كنا في l'amortissement كنديرو 28 دابا 29 كنديرو 9 في deuxième position ماشي بحال l'amortissement 8 في deuxième position. L'actif circulant اللي هي la classe 3 provision pour dépréciation des stocks stock de marchandises matières premières produits finis غادي نشوفو هادشي en détail. Provision pour dépréciation des créances اللي هما les clients. Provision pour dépréciation des TVP. TVP, titres et valeurs de placement. هادشي غادي نشوفو اون ديتاي ان شاء الله فاش غادي نبداو كل حاجه بوحديتها ولكن هنايا كانت 29 وهنا 39 حيت هنا 29 لا كلاس 2 كنزيدو 9 لا كلاس 3 كنزيدو 9 صافي هادشي اللي عندنا في لي هادشي اللي عندنا في لي بروفيزيون كي كونسيرن لي زيليمون دو لاكتيف. نشوفوا لي بروفيزيون كي كونسيرن لي زيليمون دو باسيف. عندنا à long terme ou à court terme. في les exercices اللي كيكونوا على لي ريسك اي شارج ديما خصكم تردوا البال لا دوغي اللي كيعطيوكم. الا كانت لا دوغي à long terme كنخدموا بالروبريك 15 لا كلاس 1 provision pour les كاينين دي بروفيزيون اللي كيكونوا في لا كلاس 1 وكاينين في لا كلاس 4 ولكن شي وحدين ما كاينينش بحال دابا مثلا الا شفنا provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices impossible تكون هنا وتكون هنا حيت هنا plusieurs exercices يعني غتاخذ لينا اكثر من العام ما يمكنش هذا لو كونط يكون حتى هنايا حيت هنا لو كور تيرم قل من العام. هنا provision بوليتيف كاينه هنا كاينه كيتبدل غير النيميرو دو كونط. الا كانت provision à long terme qui connaît provision pour litige, provision pour amende, double droit, pénalité, provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices ou qui مازال بزاف. الا مشيتو البلان كونطابل rubrique 15 والrubrique ومشيتو لا rubrique 45 غتلقاو بزاف. كاين هنا عاوتاني provision pour litige, provision pour garantie donnée au client ومازالين شي وحدين اخرين. en gros خصكم تعرفوا بلي لا provision intéressant la classe 2, la classe 3, la classe 1, la classe 4. La classe 2 فيها les immobilisations non amortissables, incorporelles, corporelles et financières liées au fonds commercial terrain TP. حتى TVP راه ce sont des titres ولكن كاين واحد الفرق بيناتهم دابا نقولوا لكم في لابارتي اللي غادي نشوفوا فيها البروفيزيون pour dépréciation ديال TP ou ديال TVP. Ou la classe 3 فيها provision pour dépréciation des stocks, provision pour dépréciation des créances, provision pour dépréciation des TVP. La classe 1 فيها provision à long terme بحال litige, provision pour amende, double droit, pénalité, provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. Ou le court terme fait provision pour litige, provision pour garantie donnée au client. ومازالين شي وحدين اخرين على حسب ليكزيرسيس اللي كيعطيوكم هما. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي لا بروفيزيون شنو الفرق ما بين امورتيسمون اي بروفيزيون لو برينسيپ كونطابل اللي تنستعملوا في لا بروفيزيون وتكونوا عرفتوا لي زيليمون اللي غادي نخدموا بهم ان شاء الله. هذا هو لو بلان ديال هذا لو شابيتر.
هاد هاد لو بلان غادي يخليكم تاخدوا واحد فكرة، فكرة عامة على هاد لو كور اشنو فيه. ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيء. نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله باش نبداو اون بارتي جديدة اللي غادي نشوفوا فيها provision pour dépréciation des immobilisations non amortissables. السلام عليكم.